لا انا المفروض ابقى بسجل يعني، ما تستغربش ان انا ساكت. مش عارف يعني غزل المحله ده كتب علينا ولا ايه بالظبط؟ انا مش فاهم. نجيب له مين؟ نجيب له ميسي عشان نكسبه؟ مش عارف. الاهلي بيتعادل مع غزل المحله 0-0، وغزل المحله الفريق الوحيد اللي لا جاب اهداف ولا استقبل اهداف. غزل المحله اتعادل 4 ماتشات بنتيجه 0-0، فانت داخل عليه وهو متعادل 3 ماتشات بنتيجه 0-0. فانت طبيعي جدا عارف ان المحله بيرسل اتوبيس، فطبيعي جدا ان انت تعمل كثافات هجوميه، وانك انت تشوط من بره 18، وان انت تعمل عرضيات كتير، وان انت تعمل كثافات في منطقه ال 18، كل الكلام ده. لكن ان احنا بنلاقي في اخر 5 دقايق مفيش غير لعيب واحد في ال 18، ده يبقى اسمه هبل. انا اسف. ابتديت الماتش بتشكيل 25 فيفا 25، الاهلي 25. الشناوي في حراسه المرمى، قدامه داري وبيكهام، على اليمين عمر كمال، على الشمال كريم فؤاد، وسط الملعب ديانج، قدامه رمضان محمد علي بن رمضان، وزيزو، تريزيجيه، اشرف بن شرقي، جراديشار. بيخلص المباراه تشكيلنا: الشناوي، اشرف داري، احمد رمضان بيكهام، كريم فؤاد ناحيه اليمين، على الشمال احمد نبيل كوكا من تشكيل سنه 21 برضه، وسط الملعب ديانج من سنه 21، على احمد رضا واحمد سيد زيزو، على اليمين طاهر محمد طاهر، رجعنا 4 سنين ورا، على الشمال حسين الشحات، قدامه محمد شريف، رجعنا برضه 4 سنين لورا. يعني اللعيبه دي لو ما كانتش كويسه ما كناش جبنا لعيبه تانية. مش عارف فرص ايه تاني اللي مديها لطاهر، حقيقي بجد والله نفسي اعرف طاهر محمد طاهر ده عامل ايه عشان يفضل موجود لحد النهارده في النادي الاهلي. عامل ايه عشان ابن ناس وكويس وبيتكلم فرنساوي ولعيب يعني. انا ما اعرفش، انا مش عارف بصراحه. الاهلي يستحق كواليتي احسن من كده، الاهلي يستحق مدير فني احسن من كده بكتير، وده اللي احنا قلنا عليه. وقلنا من الماتش اللي فات ان الاهلي فيه مشاكل دفاعيه، ولكن انت ما اختبرتش دفاعيا، وحتى في الاختبارات الدفاعيه كان في كوره عليك في الشوط الاولاني من تسديده من بره ال 18، وكوره في الشوط الثاني من فاول كان اللعيب لوحده خالص خالص حطها بدماغه بس في ايد محمد الشناوي. دي فرص في غزل المحله اللي لعب لو فيري لو بلوك. تمام، وده متعودين عليه، وده حقه، وده حقه بالمناسبه. بيستغل عامل الارض، وانه حافظ الارض، وان استاد غزل المحله ودمه تقيل. يعني انت بتتفرج على الماتش عارف الماتش دمه تقيل. تمام. هتقول لي ان في كوره جت في القايم، في كوره جت في العارضه، عملت شويه خطوره، استحوذت على اغلب يعني اوقات المباراه، سيطرت على كل حاجه. لكن انت عندك مشاكل ان انت رامي كل اللعيبه اللي بتحب المساحات. انت عندك كل اللعيبه اللي بتحب المساحات، عندك زيزو بيحب المساحات، بن شرقي بيحب المساحات، جراديشار لعيب بيحب يستلم براحته ويلف ويدور، طبعا ده مش هلاقيه. تمام. تريزيجيه طبعا بيحب المساحات، بيحب يحط كرة ويطلع يجري. تمام. فكل اللعيبه الاسامي الرنانه دي طبيعي جدا تيجي على ملعب زي ده ضيق ومع فرقه بتلعب لو بلوك، هتعطل. هتعطل. ما فيهاش. ما فيهاش. الاهلي كان حظه وحش، بس الاهلي ما اجتهدش عشان يكسب. عامر انا ما شفتلوش انه شال كوره ما تتشالش مثلا. يعني حتى الكوره بتاعت زيزو اللي لعبها بشمال، الكوره في نص الجول اصلا. والكور التانية كلها متشالة من قبل ايه، من قبل ما تروح لعامر اللي هو حارس مرمى غزل المحلة. والماتش بيخلص 0-0، والاهلي لو قعد يلعب اسبوع مش هجيب جول. هي عارف الماتش بيبان كده من نص الشوط التاني، اللعيبه كلها كده بعيد عن مستواها. محمد علي بن رمضان بعيد، زيزو ما جاش، بن شرقي بيلعب بالشوكه والسكينه، تريزيجيه موجود على الفاضي. ما فيش حلول. ما هتقول لي اللعيبه دي وما فيش حلول؟ اقول لك اللعيبه دي كلها اسطمبه واحده، محتاجه بقى مايسترو، محتاج لعيب بيلعب في المساحات الضيقه، محتاج لعيب مهاري اكتر من كده، مش لعيب بيعدي بالسرعه او لا، عايز لعيب يعدي من واحد والتاني. تمام. لكن الكومباينيشن دي مع المدير الفني ده اللي لحد النهارده مش قادر يحط ايده على الفرقه، دي كارثه. دي كارثه. كم الاستثمارات ده، وكم اللعيبه دي، وكم الفلوس ده، وكم الاعلانات والشهره والجماهير ايه. يعني لو احنا شفنا القيمه السوقيه بتاعت غزل المحله ما تجيش عشر
القيمه السوقيه بتاعت النادي الاهلي ما تجيش عشرها. اراهنك على اللي انت عايزه من قبل، من غير ما تبص على اي حاجه، ما تجيش 1/10. بس لعيبه رجاله واقفه صح، مستبسله، واخده الموضوع حياه او موت. هتقول لي ان هدم الهجمه اسهل بكتير جدا من بناء الهجمه، ولكن ده عرف الدوري المصري. انت النهارده ما اتفاجئتش، احنا كجمهور ما اتفاجئناش، يبقى انت كمدير فني اتفاجئت. انت فين حلولك؟ فين تعليماتك؟ شايف محمد علي بن رمضان وحش من الشوط الاولاني، شايف انه واخد انذار وعمال يعمل فاولات، ضيعت كور كتير قوي. فين اللعيب اللي عندك بيحل؟ ليه يعني استكبرت على انك انت تجيب مهاجم؟ ليه استكبرت انك تجيب باك شمال يستحقه الاهلي؟ الاهلي بيلعب النهارده من غير باك شمال حقيقي، يعني سواء كريم فؤاد ولا كوكا. كوكا انا مش عارف كوكا برضو يعني، مش عارف. هو يعني انا احترت فيه، بس هو مش باك شمال، ما ينفعش يبقى باك شمال. باك شمال ما بيعملش اي واجبات الهجوميه او الدفاعيه للباك شمال. لا ده كلام ما يرضيش ربنا. ماتش يحرق الدم. هي ما فيهاش دوري بالشكل ده كده، ولو ان انت برضه ما تضمنش، ممكن تلاقي معرفش الزمالك وقع، بيراميدز، او عندك الماتش الجاي يوم السبت ان شاء الله. هل انت هتلاعب بيراميدز بالشكل ده؟ بيراميدز مش هيقفل الملعب بالشكل ده، وبيراميدز عنده مشاكل دفاعيه كتير، وبيراميدز تقدر ان انت تحط فيه جوال، بس انت بالمنظر برضه الدفاعي بتاعك ده هيجي فيك جوال طبيعي. لا انت عندك مشكله حقيقيه في الاداره الفنيه للنادي الاهلي، ولا تقول لي اوضه اللبس ولا اي حاجه. اللعيبه كلها متمسمره في اماكنها، مش عشان تلاعب تريزيجيه وبن شرقي يبقى تخسر جبهه. عارفين بن شرقي بيحب يلعب شمال، انهم حاطين تريزيجيه ناحيه اليمين، فخسرانين تريزيجيه ناحيه اليمين. طول الشوط الاول كله ونص الشوط الثاني تريزيجيه مش عارف يعمل حاجه، مش عارف تستغله. اللعبه دي كلها كل لعيب فيهم يشيل فرقه. طب اللعيبه مع بعض بتعمل ايه؟ اللعيبه دي بتتمرن على ايه؟ ايه الجمل اللي احنا شفناها؟ ايه الحاجه اللي شفناها؟ الشوط الاولاني يا مؤمن جالك شوف كام ضربه ركنيه بتتلعب، ان زيزو يلعبها لواحد والواحد ده يقوم رافعها. طب انت المفروض جاب زيزو عشان العرضيات، استغليت فين؟ وبعدين هيلعب عرضيات لمين؟ مش عارف. يعني مما كسب المباراه يمكن اقدر اقول ان احمد رمضان بيكم ممكن من مكاسب المباراه ليا. احمد رضا لما نزل شويه كان عنده حاجه يعملها، لكن على الصعيد تاني انت في لعيبه فعلا لا تصلح انها تكمل في النادي الاهلي. رقم واحد طاهر، محمد طاهر لا يصلح انه يكمل في النادي الاهلي. حسين الشحات اعتقد ان ده اخر موسم ليه مع النادي الاهلي. حتى لو كان نزل قفشه ما كانش عمل حاجه. مفيش اي لعيبه اقدر اقول لك انه لو كان نزل عمل حاجه. انت نزلت كل الناس، نزلت طبعا اليو ديانج ما شاء الله عليه بجد. اللعيب ده ما يقعدش تاني خالص، ده يتحط عليه التسعه اللي جنبه. ف... لكن احنا بالشكل ده وبالطريقه دي ما ينفعش نكمل بطوله الدوري. مش هقول لك افريقيا ولا اقول لك نروح كاس عالم، انت بتاخدها تدريجيا. تاخد الدوري، بتشارك في ابطال افريقيا، بتاخد ابطال افريقيا، بتروح الانتر كونتيننتال، تحجز مكان في كاس العالم سنه 29 ان شاء الله. لكن انت النهارده الدوري في مهب الريح، لما انت من اول 3 ماتشات خسران 4 نقط. من مين؟ متعادل مع مودرن فيوتشر، متعادل مع غزل المحله. لسه لا لعبت الزمالك ولا بيراميدز ولا مصري. هتبقى يعني ايه؟ بجد انت ما لعبتش فرقه بتاع كوره على فكره. تمام. وما اضمنلكش ان انا اجيب لك فرقه تلعبك كوره، لان انت لو لعبت كوره قدام فرقه ممكن تكسب، لان الفرق اللي بتلعب كوره بتبقى مفتح خطوطها. لكن ده حال الدوري المصري ودي اسطمبه الدوري المصري. اركن الاتوبيس، طفش، بوظ الماتش، ضيع الوقت، اطلع بالبونت. المفروض تبقى فهمت، المفروض لو ما فهمتش يبقى معاك ناس تانية بتفهمك، ولو انت ما فهمتش ولا ناس تانية فهمت يبقى كلكم تروحوا. اعتقد ان ماتش بيراميدز ده هيتحدد عليه حاجات كتير جدا. لو الاهلي كسب هيدي فرصه لريبيرو، لو خسر اعتقد ان هجوم السوشيال ميديا هيبقى عالي قوي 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 على الراجل ده، واداره الاهلي هتبتدي تفكر انها تشوف بديل، لان الراجل ده واخد فرص كتير، ولو هو كويس وهم معجبين بيه في النادي الاهلي فهو ما ينفعش يكمل، لانه مش قادر يطلع قماش.
حرق الدم، حرق الدم، حرق الدم، حسبي الله ونعم الوكيل في كل من هو متسبب في حرقة الدم اللي شفناها النهارده. طبعا هتلاقي الشماتة من جمهور الزمالك على زيزو اللي ما قدمش اي حاجه النهارده تذكر ولا تقول انه يقدر يشيل الفريق. لان احنا للاسف بننفخ اللعيبه اول ما تجيب اجوال واول ما تعمل اسيستات ونقعد نبروسهم ونقعد كل حاجه، لكن زيزو النهارده حل كل الفرقه كلها رايحه في داهيه النهارده. الشكل مقرف. عملت خطوره، عملت كل حاجه، بس انت ما عملتش اللي عليك. انت عملت خطوره لانك ماشي بقوه الدفع، عملت خطوره بالصدفه، بالصدفه. قرارات كتير غلط في الملعب، حاجات كتير جدا محتاجه تتعدل. تفكير هجومي محتاج يعاد ليه النظر. مدير فني محتاج يصحى ويفوق. واعتقد انه مفيش جديد مع ريبيرو، مفيش جديد. ما اعتقدش ان هو فجأة هتلاقي الأداء اتحسن وبيكسب وسلسلة. يا راجل، ده الراجل لعب لحد النهارده مع الأهلي 6 ماتشات رسمية، 6 ماتشات رسمية، ما كسبش غير ماتش واحد اللي هو بتاع فاركو. ما كسبش غير ماتش واحد بتاع فاركو. بنقدم تعازي لمحمد الشناوي، ده المفروض ان انا كنت ابدا بالكلام ده. وحقيقي كان باين عليه انه عايز او انه مركز النهارده في الماتش، وان هو مصحصح ومش نايم. الشناوي بقال الله، وان شاء الله يعني تبقى اخر الاحزان ليك. عموما هيبان موقف ريبيرو النهائي يوم السبت القادم قدام بيراميدز، اللي ما بقتش متفائل. يعني ممكن نكسب بيراميدز بس ما عنديش ثقة ان احنا نكمل. مشكلتنا في الاستمرارية. السلام عليكم.